صباح الخير. شوي زيت، بيض، خبز تورتيلا او خبز عربي، حاليا بضيف جبن. ممكن تحطوا جبن سايل، جبن تشيدر، موزاريلا، قشقوان، مثلثات، براحتكم. وبس كذا وبالعافية. صباح الخير. اول شي عندي هنا موية، سكر، خميرة، نمزجهم مع بعض وبس كذا ونخليها 5 دقايق. سمن او زبدة، دقيق، رشة ملح، ونعجنهم مع بعض وبس كذا. هي بعد ما عجنتها حاليا بغطيها. بعد ما فردتها بحط فيها جبن مبشور، حاليا حطيتها في صينية الفرن. حاليا بخرمها بالشوكة وادهن الوجه بالزيت، رشة سمسم، حبة البركة وبس كذا وعلى الفرن. وبس كذا وبالعافية. صباح الخير. شي بحط زيت زيتون، شرايح بصل، شرايح طماطم، شرايح فلفل بارد، رشة ملح، رشة فلفل اسود، رشة كمون، واغطي الطاوة ونخليها على نار هادية تطبخ. حاليا بضيف البيض واغطي الطاوة ونخلي البيض يطبخ على نار هادية. وبس كذا وبالعافية. صباح الخير. اوكي، سويت لي بيض عيون. حاليا بسوي لي عصير. وبس كذا وبالعافية. العصير الفريش كذا له طعم ثاني. صباح الخير. اول شي بنزل البصل، فلفل حار. بعد ما يتحمر البصل شوية اضيف له مكعبات بطاطس مقلية، طماطم، ملح، فلفل اسود، واخر شي البيض، واقفل عليه واخليه على نار هادية. وبس كذا وبالعافية. اهلا اهلا، صباح الخير. زيت زيتون، بيضة، ملح، فلفل اسود، خبز برجر بطاطس، حط الجرجير، جبنة تشيدر، حط البيضة، واخر شي خططها بجبن سايل. اهلا اهلا، صباح الخير. ديك رومي مدخن،
بيض، كروسان، أدهنها بلبنة، خس، طماط، ديك رومي، جبن، مقطع جبن حلومي، ونقطع طماط شرايح، واجيب خبز تورتيلا واخلي فيه الجبن، واخلي شرايح الطماط، واخلي مخلل زيتون، واخلي رشة زعتر وشوي فلفل اسود، واخر شي شوي نعناع، ونلفها بالطريقة هاي. والحين على الشواية. هاي بعد ما طلعناها شوف. اهلا اهلا، صباح الخير. حمص وبصل وثوم وكزبره وبقدونس، صغيره بيكربونات صوديوم، بهارات، شكلتها ودخلها الثلاجة عشان تتماسك. دهنت الوجه بزيت وحطها بالقلاية الهوائية. حمص، فلافل، بطاطس وباذنجان، مخلل، طماط، بقدونس ونعناع وطحينة وشطة. أهلا أهلا، صباح الخير. زيت، بصل، إذا تغير لون البصل نضيف بطاطس، ديك رومي، شوي فلفل أسود، شوي ثوم بودرة، شوي مرة بابريكا، وملح، بيض. آخر شي جبنة فريكو، وبالفرن من فوق. صباح الخير. بصل وثوم وفلفل، طماطم ومعجون طماطم، ملح فلفل اسود وكمون، علبة فول، نقلبهم مع بعض وبس كذا الفول جاهز. وبس كذا وبالعافية. من جد شيء من الآخر. نقطع البطاط مع القشر، ننزل البطاط، نتبله بودرة ثوم، بودرة بصل، بابريكا، ملح، فلفل اسود، اوريجانو، زيت زيتون، ونقلبها. ننزله بصينية الفرن، ندخل الفرن درجة حرارة 200 مدة نص ساعة، ولا ننسى في نص المدة نقلبه. بعد ما جهز نخليه في ماعون التقديم، ونغطيه بجبن. انا سويت نوعين، سوى بالموجود عندك. والحين ارجعه مرة ثانية الفرن لحد ما يذوب الجبن عليه.
وهذا بعد ما طلعناه من الفرن.